هلو، اليوم راح اعصر هاي الليمون على هذا الجلي. وهنا انت راح تقول لي شلون رهمتها؟ لا حبيبي، كل شيء يرهم. بالبداية نفتح الماعون هذا مال الجلي، والطعم هذا اللي جبته اكيد طعم الليمون. فتحت الماعون طلع لنا بهذا الشكل. سابقا مسوي لكم فيديو على هذا الجلي، واكيد كلكم تعرفونه وتعرفون السعر مالته. وهسه نجيب الليمونه ونعصرها عصره كل زينة فوقها. اتحدى اكبر واحد يشوف الليمون وما يمطق. واكيد ما ننسى الحب ليونه. ليونه ها حبيبي تعال. وهسه نجيب الخاشوقه مالتنا ونذوق الطعم مالته ونشوف والله شلون صار بالله عندنا. اول خاشوقه من نصيب ليونه حتى نشوف الطعم مالته شلون. بالمناسبة انا اول مرة اشوف بحياتي طفله تحب الليمون. وهسه اجى دوري، اكلت خاشوقه ووجهي انعقج الا شوية. اني بالنسبة لي احب الاكل الحار والاكل الحامض. بشرفكم هم شايفين هيك واحد؟ اذا اول مرة يطلع لك الحساب مالتي اتمنى تضيفني، ما راح تخسر شيء، لان دائما انزل فيديوهات حلوة ولطيفة وان شاء الله راح تعجبكم كلكم. طلبت فزعه من اليوتيوب وما قصروا، قبل طببوني مليون، بقوا بس جماعة التيك توك. شوكت ادخل ما قاعد اعرف صراحة، دخت. وكل اللي اريده منكم انه تدعموني بال like والمتابعة وال explore، واذا قدرت اسوي اعاده نشر. اما بالنسبة للجلي كلش طيب، جربوه.